حياتنا من سحر وتهريج، ودوما تسلينا. قومي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا، تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. اهلا يا اطفال، على بالي بلي توحشتونا، عمو يزيد توحشكم بزاف تاني. ان شاء الله تكونوا قضيتوا عطله سعيدة، تكونوا استمتعتوا فيها وكامل. عمو يزيد توحشكم. اذا استنونا في حصتكم المفضلة مع عمو يزيد في عوده جديدة ابتداء من 30 اوت يوم الثلاثاء على 5 تاع العشية كالمعتاد على قناتكم الشروق تي في. كتكوت وكوكو والكل يرافقنا، تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها يا نور العقل. عمو يزيد، تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. إذا حبيت تشارك وتحضر معنا سهل، ما عليك إلا تروح الإنترنت تكتب عمويزيد.com، تضغط على زرار شارك في حصتنا، تملأ الاستمارة، ما تنساش رقمك الهاتفي وبريدك الإلكتروني. مرحبا بك. إذا تحبونا يا أطفال وإحنا تاني نحبكم، سوف نلتقي مساء يوم الثلاثاء. مرحبا بكم يا أطفال. تعالوا هلموا إلينا انضموا مع عمو يزيد.